ستيت. بس عندنا فساد. مالك في ايه؟ عندنا فساد، عندنا سجاير ماشي صح. تعلم انت ما تكفي. المفروض نخرج المعلقة. نمسك بخير. بقول لك ايه، اللي بيشرب سجاير قال لي اشرب ما تشربش مش مشكلتي. وبعدين قال لي لو قلت لي هات جنيه عشان اجيب سيجاره طلع دي امك. مين ده؟ مين؟ مين ده؟ المية ولا دي المية ولا دي؟ ما ضمنيش اهو. عارف ما بيشرب سجاير. انت ما بتشربش. عارف والله. عمل فيها حاجة مع الأكل. الأوتوماتيك بتاع التكييف، الأوتوماتيك بتاع